انا ما فهمتوش. المادة 56 في قانون الاسره، المادة 56 في قانون الاسره: اذا اشتد الخصام بين الزوجين ولم يترتب ضرر، قام القاضي بتعيين حكم من اهل الزوج وحكم من اهل الزوجة لاصلاح ذات البين، ويكلف القاضي. قال: انت الزوج شكون تحب نكلفه من اهلك؟ قال: كلف خالي. وانت يا سيده شكون تحبي نكلفه؟ قال: كلفوا بابا ولا كلفوا خويا الكبير. هيا جيبوا الاسامي كذا. يستدعيهم القاضي، قال: انتم مكلفون باصلاح ذات البين بين الزوجين، روحوا عندكم سمانه وديروا لي تقرير وروحوا. في تجربتي المتواضعه، ولكنها غير مفعله. في تجربتي المتواضعة في المحاماة قريب 30 سنه، طلبت زوج قضايا تعيين حكمين ولم يستجب لطلبي. اذا لا يطبق. وراني نطلب من الزملاء، اذا كاش واحد عنده حكم تاع في هذا الاطار تاع تطبيق المادة 56 يبعثوا لي نشوفوا. واضح. بتشوف باللي كاين نصوص لا تطبق. صحيح. لما نتكلم على حكم من اهله، حكم من اهلها، هذه جبناها من العرف تاعنا.